مدينة الجن والشياطين اللي يدخل ليها ما يزيدش يخرج، وجاية في صحراء الجزائر. اليوم حنحكيو على مدينة سيفار، بصح قبل ما نبداو like و follow الى يعجبكم المحتوى. رانا في اليزي، في اكبر مدينة صخريه في العالم اللي تشهد على اقدم الحضارات، ورسومات اللي فيها عمرها اكثر من 15 الف سنة. مساحتها بزاف كبيرة، تلحق ل 89 ألف كيلومتر مربع، ولليوم اكتشفوا غير 20% منها. لأنه صخورها عالية وبزاف كبيرة وطريقها واعرة، يقولوا بلي اللي يدخل ليها ما يعرفش يخرج لأنه يتبحر وما يقدرش يولي. على هذه خرجوا عليها عدة نظريات كيما مدينة الجن، والرسومات اللي فيها بزاف غريبة، فيها صحون طائرة، فضائيين، غواصين، وهذا كامل في العصر الحجري في وسط الصحراء. بصح بكري كانت عبارة على ويدان وأنهار خضراء. الوحيد اللي دخل ليها كامل دارها وعاود خرج هو الساحر كراولي اللي كان مع فريق فيه 30 شخص وخرج وحده. كاين ايضا شخص اسمه هنري لوت اللي دخل برفقه الجزائري ابو بكر.